هذا ما عنده علاقة بالكره، هذا عنده علاقة بال business، البيع والشراء. هذا ما يكراش يدير لك نهار هي ونهار la coupe du monde. تعرف القضية؟ oui. هذا ما يكراش هاد U17 و U20، وهذا يبقى يلعبوا العام كامل، يبقى يلعب فيهم العام كامل. وهذه اللي تقالت شي كاع هذوك المسابقات اللي كنتي كتغبر عليهم وكتوحشهم في ايام جميلة اللي كانت ماشي كل عام كتشوف الكره. دابا وليتي ما يمكنش ليك ما تجلسش وتشوف شي، كتبغي تغمض عينيك كيدخلوك النسويه، كتغمض عينيك اسيا شي حاجة شوف ما بقاش. هو ما عنده علاقه. اذا هاد ترامب بحال كتقول انت عارف الفيلم وعارف اش واقع، هذا هو الجواب ديالو اللي غادي يكون. علاش كيقول لك هو دخلوا لعبوا وسيروا، راه قالها ملي كيقول لك هو راه واحد شوية تشوف بحالكم. يعني الشغل الشاغل ديال هاد البلاد هما وكندا، انا ما هضرتش على المكسيك حيت المكسيك هما جيبوهم هنايا، تا هما ديالنا دخلهم عندنا، هما تابعين، هما الافاق، تا هما عندهم الافاق، وتا هما الفلفله حارة وهذاك الشيء والجبال والافاق وداك الشيء. هذوك ما تهضرش عليهم. هما الاخرين راه عيط لي واحد السيد والله العظيم يسمع داك الشيء اللي قلت لك على كندا، انا نصيفطك audio دابا، قال لي انا راه جالس هنايا، قال لي راه داك الشيء اللي قلت السي فخر، قلت له راه ما كذبش، قال لي راه والله العظيم وتجي تصحابك ما وقع والو. حيت الاهتمام الاول والاخير هو شي حوايج. الحكم دوك يبكيو على الحكم الصومالي فامريكا.